الحاجة اللي غادي نعاودو نتفقوا فيها ان البال ديما كنلقاو فيه la qualité الواعره ديال الثوب، وبعض المرة كنلقاو كاع des pièces originaux اولا كنلقاو des marques اللي هما عالميين ومعروفين. يعني خلاصه القول كنلقاو غير الهميزات الواعرين والحطوط الملاح. كيخص غير الواحد يكون عنده شوية ديال الصبر باش يلقى داكشي اللي بغا. فاش كنت كنصور لكم هاد la vidéo، مول المحل قال لي بلي بغى يتهلا في كاع الناس اللي غادي يجيو من هاد la vidéo. les espadrilles كاملين غادي يبقاو لكم ب 99 درهم، وباش كلشي يستافد من هاد الهميزات انا خليت لكم النت. ان شاء الله اليوم غادي نوريكم فين جا سوق البال ديال دوار ايزيكي. الناس اللي سولونا على سوق البال او الملابس المستعملة او المحلات اللي تبيع الملابس المستعملة سوق البال. انا دابا غادي مع شارع العيون، تندير الرومبا ديال الاحباس وتنمشي تنطلع مع شارع العيون طريق المحاميد. هادو هما الطاكسيات ديال المحاميد على اليمين ديالي. تنبقى غادي مع شارع العيون، تنخلي مدرسه بن حزم على اليمين ديالي، تنمشي تتلقى تنخلي البوسطه ديال دوار زيكي على اليمين ديالي، تنمشي طواله وحده مع شارع العيون بحال الا غادي للمحاميد حتى تلقى مخبزه الاقصى، وتنخلي BMCE، تنخلي ال BMCE وصيدليه العيون على اليسار ديالي، وتندور على اليمين كما تشوفوا. ها هي en face واحد الدورة مع BMCE مع مخبزه الاقصى، تندخل معها تنخلي حي زيكي ودوار زيكي، دوار زيكي على اليمين وحي زيكي على اليسار ديالي. هذه هي ال chantier اللي تتفرق بين دوار زيكي وحي زيكي، شارع المدارس سميتو هذا شارع المدارس. وتمشي معاه directement، ما تندور اليمين لا يسار، تمشي معاه direct حتى تتبان ليا المقبرة ديال دوار ايزيكي. تمشي direct، ما ندور لا هكا لا هكا. تنخلي المدرسة ديال عبد الكريم الخطابي ها هي على اليمين ديالي، وتيبان ليا هنايا المقبرة ديال دوار ايزيكي. وتندور مع هاد الدور هاي، تشوفوا واحد les dos d'âne، تنفوت واحد les dos d'âne ها هو، وتندور على اليمين، تندور بحال ما ندخل دوار ايزيكي. هي المقبرة كما تتشوفوا هانتوما هنايا. هاد الطواله كلها اللي تتشوفوا راه عامرة بمالي البال. دابا انا حيت نصور مع الصباح، الدنيا باقا خاوية، يعني شي 7 الصباح يعني تيفرشوا. هنايا راه تتلقى مالي البال عامر بمالي البال، les pièces. جي نهار الخميس او السبت والحد راه تلقى الدنيا هنا عامرة، وتعزل وتخير كما بغيتي. وان شاء الله هذا الفيديو الا لقى تفاعل كبير مع الناس غادي نحاول نصور لكم les pièces ونصور لكم اشنو كاين في هذا السوق. يلا تحيات ايزيكي تيفي، سفيان دائما معكم، والسلام عليكم.